السلام البنات، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ وشوفوا، اليوم جبت لكم الكاشير لرمضان، ان شاء الله غادي ينفعكم، وراه كيجي غزال ويحلفوا عليه بانه راكي شاريه. وشوفي، ها انت شوفي التقطع كيفاش داير، ساهل ماهل. ها انت غير تبعي معايا الطريقة وراها ساهله، ما غاديش تعذبك، واللي ذاقو غادي يقول لك راكي شاريه. وها انت جربي وردي عليا الخبر. شوفي، كتقبطي واحد الدجاجة كديريها في طنجره، كديري معاها جوج خيزويات، كديري معاها عواد ديال الكرافس، ها انت، وكديري الثومه واحد جوج مقشرين، ومن بعد انت غتشوفيني غندير ثلاثه، وغديري عواد هذا سيدنا موسى، ورق سيدنا موسى. كتقبطي واحد حفينة صغيرة ديال القرنفل وكترشقيها في بصيله، اما بيضة ولا حمراء اللي بغيتي. ها انت كترشقيهم، لان هذاك الماء اللي غادي يبقى لنا من ديك الدجاجة راه غادي نحتاجوه مرة اخرى لا بغينا نديرو به الروز ولا الشعرية ولا اللي بغيتي. ها انت شتي هادو دابا عواد ديال الكرافس، غنديرو المليحه ومعلقة ديال السكينجبير ومعلقة ديال البزار. ها انت هنا راني زدت الثومه بحوايجها ما مقشراش. غادي تعومي عليه الماء، فهمتي؟ الماء ضروري يكون بزاف. وكنديروا الاعشاب المنسمه اللي بغيتي، اللي عندك، يا زعتره يا اللي كان، المهم كديريه وراه كلشي مفيد وكلشي كيجي تيبنن هذيك المريقه اللي غتبقى لك. هنايا راني زدت الملحة حيت الملحة ما درتش بزاف. ها انت كديريه يطيب مده ديال ساعة د المكانه، صافي هو كيطيب. ملي كيطيب كتصفيه. ها انت دابا غادي تتبعي معايا. شوفي، غنقبطوا المريقه، غنصفيوها، غنهزو منها تقريبا شي كاس. غادي نقيو ديك الدجاجة من العظومه كاملة، ما نخليو فيها حتى شي عظم، وتحيدي حتى الجلدة، ما عندنا ما نديرو بالجلده. كتقبطيها كديريها في شي غراف ولا في شي طاسه باش غنطحنوها، وتكون عندك البربه مسلوقة. ايه، البربه هي اللي كتعطي هذيك اللوين. كنديرو كاس ديال ديك المرقه ديال الدجاج وديك البربه. وها انت كتشوفي، غادي نقبط واحد الزلافه فيها الماء بارد وغندير فيها la gélatine، الوريقات ديال la gélatine. هاد la gélatine راه جبتها معايا البنات من المغرب، راها حلال. الا ما عندكمش ما ديروهاش، ديروا جوج معالق ديال النشا والله يجعل البركة. ها انت هادو جوج معالق ديال النشا قضية الغرض، غير انا ملي عندي الجيلاتين درت غير معلقه وحده. ها انت كتعصريها مزيان وكديريها مع داك الخليط وكطحنيها بال mixeur. ملي كطحنيها، حيت درنا نشا درناه ما طايبش، غنوليو نردوها طيب ونزيدو معاها طريف ديال الزبده، وخصها طيب مزيان باش هذاك النشا يطيب، ما يبقاش خضر باش ما يضرناش. صافي، كتقبطي واحد الطويصه كدهنيها بالزيت، ها انت، وكتخوي فيها داك الخليط، كتخويه وكتقبطي كتبقاي تضربيه باش خرجوا ديك بقيعات ديال الريح. كديري الزيتون الا كتاكليه، الا ما كتاكليش ما ديريش. المهم انا هاد الكاشير راني درتو حار، الا بغيتو ديروا السودانية، راني نسيت ما قلتها لكمش. ايوا لالا، وكتقبطي كتغطيه. انت كندخل هذاك الزيتون، خصك تدخليه باش ميبقاش الفوق، كتغطيه. وشوفي الورق هذاك البلاستيك خصو ديريه ملاصق معاه. صافي، وكديريه في الثلاجة يومين ولا نهار ونص، ومن بعد كدوزي الموس على الحاشية باش يخرج. وهانتي كتشوفي كيهبط بسهوله، كتقطعيه كما بغيتي، والفورما كتعطيها له اللي بغيتي. بغيتي ديريه في قرعه باش يجيك مدور، بغيتي ديريه بهذه الطريقة ديريه. المهم اش غادي نقول لك، راه اللي ذاقو عندك غايقول لك راكي شريتيه. صافي، وكتديريه هكا، كل مرة ديري تجبدي طريف، ديريه في الثلاجه، ما ديري لا congélateur لا والو، راه ما كيخسرش. ايوا شوفي، هانتي ما تقوليش هذا راه راكي شارياه. علاش غتنوضي تشري اختي الكاشير؟ والكاشير تقدري تصايبيه غير في الدار ديالك، صايبيه اما باللحم ولا بالدجاج ولا بالخضره. اللي ما كياكلش اللحم يقدر يصايبو بالخضره. غير المهم البنات، لا ما عندكمش الجيلاتين ما ديروش الجيلاتين، ديروا غير النشا. ها انت شوف، انا غندير واحد الساندويش فاعل تارك. شوفي الساندويش كيفاش غيجي. غادي ندير فيه البصيله المعلومة اللي قلت لكم دابا نشاركها معكم. ايوا المهم الا بغيتوها خليوها لي في التعاليق نشاركها معكم، البصله المرقده. ايوا ما نقول لكمش، والله القسم الا كيجي غزال. هنا راني ما درتش معاه الفرماج، ولكن زدتو الفرماج غتجي عاوتاني لذة اخرى. ايوا خليتكم على خير مع زويته بلديه، بالصحة والراحه، وخليوا لي تعاليقكم. مع السلامه.